on a le patron 5 le temps permet d'instancier une seule fois un objet. Je partage Teams. Partir. Donc, ça que شكون حل الشباب ده؟ اوكي دونك كل واحد بجنب الصورة باقي يسكر. Donc on a le 5 de temps qui permet d'instancier une seule fois un objet. Donc comment faire? Donc المرة اللي فاتت خدمنا le patron 5 le temps par étape. Donc أول حاجة خدمنا فيها قلنا pour instancier un objet نستحقوا في الكلاس شنو نستحقوا؟ Le constructeur. Voilà. Donc pour instancier un objet نستحقوا ton constructeur. Tant que votre code a accès illimité le constructeur, il نجم يصنع des objets قد ما يحب. Donc قلنا شنو نعملوا؟ نردوا le constructeur privé. OK؟ قيمة له. Donc عملنا le constructeur privé. Or كي تعمل constructeur privé شنو يصير؟ Voilà, ما عادش تنجم تعمل انستانسياسيون نتاع كلاس على الاكستيريور من كلاس بيت. دونك كي تعمل بريفي هذيك تخرج من الكلاس ما عادش عندك اكسي للميثود كو سوا الميثود نتاعك هنا نوتر ميثود سي الكونستركتور. دونك لازمنا نصنعوا ميثود تخلينا نستانسيو الكلاس نتاعنا. دونك ميثود في وسط الكلاس تخلينا ناكسيديو للكونستركتور بور انستانسيي الكلاس هذيك بيه. دونك صنعنا الميثود get instance. Donc get instance هذايا باش تعمل لي instance égale new singleton. OK donc معناتها تصنع لي singleton un objet de type الكلاس اللي هو بيدها اللي هو في وسطها وريتورنر. دونك لهنا ما عملنا حتى شيء. دونك صنعنا كلاس get instance اللي باش تاكسيدي للكونستركتور qui est privé باش تصنع instance وباش تريتورنر. Bien sûr, باش نعمل ابل الميثود get instance لازم الميثود تكون لهنا ستاتيك. دونك علاش الميثود ستاتيك؟ باش ما تستحقش انستانس باش تعيط الميثود. فوالا دونك كما نعملوش الميثود لهنا ستاتيك رانا نستحق باش نصنع انستانس باش نجم ناكسيدي الميثود get instance. دونك لازم نعمل بيان سور الميثود نتاعنا تاع الكونستركتور اللي بريفي. دونك ما نجمش ناكسيدي للكونستركتور الا ما نعمل ابل ميثود جيت انستنس وما نجمش نعمل ابل ميثود جيت انستنس الا ما نصنع لوبجي اللي هو يتسمى كونستركتور. دونك ما نجمش نصنع دون سو كام ما نجمش نصنع لوبجي. دونك لازم لي ستاتيك باش نجم نكسيدي لها هكا 5 لو طون بوان جيت انستنس. دونك الميثود نتاعنا تولي ستاتيك هكا ولا؟ ما نجمش. دونك ما تعملش ستاتيك لهنا ما تنجمش تعمل نجم تعمل ابل جيت انستنس الا بعد انستانسي سانجلت. لا جيت له سيتل جيت انستنس صحيحه. اما اللي جيترز واللي سيتلز معناتها الكونستركتور نتاعي اللي بوبليك. دونك نجم انستانسي لوبجي ومن بعد نجم نعمل ابل جيت والسيت نورمال. فهمت؟ لهنا نوتر كونستركتور اللي بريفي. دونك ما نجمش نصنع لوبجي. دونك كيفاش ناكسيدي الميثود في وسط اوبجي ما نجمش نصنع اوبجي نعملو ستاتيك. عملنا ميثود فيلدز مش كيفاه؟ جيت له سيتر نتاع الفيلدز نتاع الوبجي ما رجعوش الانستانس. اي حتى هذا نتاع الاتريبيو جيت انستنس هاي ترجع لي اتريبيو انستانس هنا. اي اما هو يرجع فيها اتريبيو في الانستانس معناها جيتر وسيتر بار كونفونسيون يقعد يرجع اتريبيو. اي اما الاخرين بار كونفونسيون يرجع لك دي اتريبيو معناها مش الانستانس بيده خاصين بالانستانس كيما النوع اتريبيو انستانس لهنا اتريبيو اما ما نمديش مثلا تعمل مثلا سوا ما يهمنيش فيه هو اتريبيو من الانستانس بيدها ولا يقعد اتريبيو. دونك يقعد اسمه جيت مثلا جيت وتعمل ترجع لك انستانس مثلا جيت حاجه ترجع لك انستانس
بار كونفونسيون مش- ماشي l'encapsulation. نحكي Get كونفونسيون it مش with it. تكنيكمون. Par convention, get le setter يرجع لي les attributs نتاع الكلاس اللي فيها هكا ولا؟ اي صحيح. يعني دونك هذا مش اتريبيو هنا انستانس que ce soit معناتها عملت تريتمون ولا يقعد يريتورني لي اتريبيو. اوكي فهمت. بون par convention. بون لهنا فما تريتمون يسي بون لهنا par convention الجيت اللي يرجع لي انستانس و سانجلتون دونك هذا بيه تبع كونفونسيون لهنا الباترون كيما قلت لكم المره اللي فاتت في ان انترتيان دونبوش راه يسلوكم على لي باترون. دونك ردوا بالكم لا تقولوا لهم زوز ولا ثلاثه ولا اربعه لازمك تعطيهم ليسته معناتها تبين لهم اللي انت تعرف الماكسيموم دي باترون سورتو سانجلتون. باهي دونك عندنا قلنا لا ميثود جيت انستنس اللي باش تخليني نصنع انستانس وريتورنيها لليوتيليزاتور. دونك كيفاش الليميتي النومبر دانستانس اللي باش نرجعهم لليوتيليزاتور الواحد. دونك باش نصنع ان اتريبيو التيب نتاعو سانجلتون نسميه انستنس. كل ما نعمل ابل الميثود جيت انستنس نتستي اسكو الانستانس هذا نول ولا كان نول نصنع انستانس ونحطها في الاتريبيو ونريتورنيها. كان ماهيش نول نريتورني الانستانس هذيك ديريكتومون. اش معنى؟ دونك عملنا ان اتريبيو التيب نتاعو سانجلتون il est privé. La méthode getInstance, je vais tester si l'instance est nulle. L'instance هذيك باش نحط فيها new singleton puis باش نعملها ريتيرن. كان ماهيش نول دونك باش نقص الكونديسيون if هذا الكل ديريكتومون باش نعمل ريتيرن انستانس. اوكي مفهوم هذا؟ دونك شنو البروبليم لهنا؟ ما نجمش نعمل موديفيكاسيون تاع اتريبيو نون ستاتيك في ميثود ستاتيك دونك لازم نزيد الموديل ستاتيك لهنا. دونك باترون سانجلتون نحبوا يتحفظ هكا. اي دونك يتحفظ ويتحفظ كيفاش يتخدم. علاش كل مو كلي لهنا علاش يتخدم. اي بون مش للاكزامان اللي انتم من بعد كيفاش تبداو تخدموا كيفاش في اونتروتيان. شكون عنده دي كيستيون؟ بدات حاجه نقصتها ولا باهي دونك هذا باترون سانجلتون. Donc, il y a plusieurs variantes de patron singleton. Il y a singleton synchronisé. Il dit juste une méthode synchronized qui est de programmation parallèle. Il y a eager instantiation. Donc, directement, on a l'initialisation de new singleton de l'instance. On fait une méthode get instance. Je vais retourner l'instance directement. Donc, l'année, je sais bien, l'instance est initialisée à une instance au début de l'exécution de notre programme. Donc, ce n'est pas la peine de faire des tests. Est-ce que موجود ولا؟ OK. Donc, هذه سانجلتون. Donc, هذه مش لازم نشوفها. باهي. بعد السانجلتون شنو يقرينا؟ البروتوتيب. شنو الغرض نتاع البروتوتيب؟ يعمل كوبي نتاع ان اوبجي اكزيستون. وقتاش نستحقوا باش نعملوا كوبي على ان اوبجي اكزيستون؟ اون جينيرال وقت اللي لي دوني معناها في الفيلدز نتاعو فيهم دي دوني وما نحبش نضيعهم ما يساعدنيش نعمل اوبجي جديد مثلا. دونك يبدا فما دي بون يبدا فما دي معناتها لوبجي فيد وفيه دي اتريبيو ديجا معناتها ما نحبش نضيعهم. دونك ديما نعمل عليهم كوبي جدد ديما نعمل عليهم كوبي ونخدم بالاوبجي جديد. والا نحب الانستونسياسيون نتاع الاوبجي تطلب برشا وقت. في بلاصه ما انا نانستونسي اوبجي جديد نعمل كوبي على ان اوبجي اكزيستون ومن بعد جوست نبدل لي زاتريبيو نتاعو باللي سيترز. اوكي مفهوم؟ دونك كيفاش نخدموا ان بروتوتيب؟ دونك en Java, est-ce que j'ai pris les PC? Est-ce que j'ai le PC? تمبليمونتي الانترفاس كلونابل دونك نجم تستيوها. دونك implement clonable ومن بعد عندكم لا ميثود كلون. باهي دونك البروتوتيب دونك كنا باش نعمل كوبي على ان اوبجي. دونك كلاس دونك يريد منها بليزيور كلاس. الكلاس الاولانيه باش نعملوا لها implement clonable ومن بعد on va surcharger la méthode هي اللي تعمل كوبي. دونك قلنا الميثود كلون موجوده. الميثود كلون موجوده في الكلاس
كلونبل هذيك الانترفاس ما تحطش فيها امبليمونتاسيون. دونك لامبليمونتاسيون نتاع الميثود كلونبل وانت تلقاها. بص الكلاس اللي امبليمونتيت به. لا on implémente là une classe. On implémente une interface. والانترفاس ما فيهاش امبليمونتاسيون. ايه نعرف شو قلت لك الكلاس اللي تامبليمونتي الانترفاس غاديك تلقى فيها الميثود نتاع كلونبل. الميثود كلونبل هي ميثود حاضره باش نستعملوها ديريكت. فهمتني؟ الامبليمونتاسيون دونك نرجعوا نعملوا عليها. دونك هي ميثود حاضره باش نستعملوها ديريكت. دونك الميثود كلون موجود في اوبجكت. دونك الميثود كلون لامبليمونتاسيون تاعها موجوده في الكلاس اللي تلم لي كلاس الكل. دونك كيما فسرت لكم المره اللي فاتت اون جافا كي تصنع كلاس ما تيريتي من حتى كلاس راهو الكومبيلاتور جافا باش يعمل باش يزيد في الاخر ان اكستند اوبجكت. دونك اي كلاس في الجافا ماهيش ما تيريتيش من حتى كلاس راهي باش الجافا باش يعملها تيريتي من كلاس اوبجكت. دونك كيسكو تيريتي من كلاس اوبجكت؟ دونك باش تيريتي لي ميثود الكل اللي موجودين في الكلاس اوبجكت. واحده من لي ميثود اللي تعملها سيرشارج مثلا هي لي ميثود تو سترينغ. دونك ميثود تو سترينغ موجوده في الكلاس اوبجكت. دونك تنجموا تستعملوها ديريكتومون في الكلاس ولا تنجموا تعملوها سيرشارج هكا ولا. دونك كان تعملوا ابل ميثود تو سترينغ في جافا الاوبجي ما فيهش ميثود تو سترينغ. شو يعطيك؟ يعطيك اسم الكلاس ريفيرونس نتاع الاوبجي. فوالا اسم الكلاس ريفيرونس نتاع الاوبجي. كانت تفكر هكا ولا؟ به دونك وصلت فوالا. دونك باش تصنعوا كلاس في جافا كلاس فيها بروتوتيب بالباترون بروتوتيب اون جافا بيان سور. نزيدوا قبل كلاس اسم الكلاس تاعك implement clonable. اوكي دونك نعملوا implement clonable نزيدوا الميثود كلون. دونك شنو هي الامبليمونتاسيون في وسط الميثود كلون اللي بها الفائده هي اللي عملتها انا اون روج. دونك شكون اللي نجم يقراها؟ مسيو مثلا تنجم تقرا لي اون روج مثلا كوكي. اي دونك فسر لنا شو تعمل. اي فسر لنا. دونك قلت لك اقرا وتفسر لنا. لا مادام اون روج معناتها امبورطون في السيونس اللي فاتت نورمالمون راكم فاهمين 40% منها من السيونس اللي فاتت. نقرا مسيو فما شكون في الكلاس. هو فما شكون في الكلاس اما هاني راجعك. كيفاه؟ اعطيني اسمك. شنو؟ اي في بالي اي. موانسا هذاك هو في بالي. ايه هذاك علاش كنت تفكرني ديما من نفس البلاصه ديما من عم ناول معناها. به هاي تفضل سي امين محمد امين. لحظه هو طلب الاول. دونك تفضل سي محمد امين. كوكي كوبي تاخذ كاستينغ نتاع سوبر تاع كلون. دونك لهنا سوبر بوان كلون باش تخدم الميثود اللي في الكلاس اوبجكت اللي هي الميثود كلون اللي باش ترجع لنا انستانس اوبجكت تعمل له كاستينغ كوكي. شويه محمد امين باش نعاود لك كلام خاطر ماهوش يسمعوا فيك. اي بيان سور. دونك سوبر لو مو كلي سوبر اش يعمل؟ دونك يعيط. دونك كيما قال سي محمد امين توا يعيط الكلاس مير. دونك الكلاس مير من غاديك باش نعيطوا الميثود كلون. شنو هي الكلاس مير لهنا؟ عندنا implement clonable. شنو هي الكلاس مير؟ فوالا حبيت نغلط. كلونبل هذيك الانترفاس باهي ماهيش كلاس. الكلاس هذه سي اوبجكت اللي تريد منها الكوكي. اوكي فوالا. دونك محمد امين قال من بعد هنا صار كاست. علاش نعملوا كاست محمد امين؟ خاطر درجة لنا ان اوبجي تيب اوبجكت باش نجم نحطوه في الكوكي لازم كاستينغ. رetourne un objet de type générique. Donc type générique لهنا نتاعنا اون جافا سي اوبجكت. دونك كي ديكلاري فاريابل التيب نتاعها اوبجكت نجم تحط فيها اي اوبجي تحب عليه. اي اون جافا اون سي بلس بلس نسيت شنو هي يقول لي اوبجكت دونك سي بلس بلس. الميثود جينيريك سي بلس بلس يقول لي زاد اوبجكت. anyway دونك ميثود كلون ترجع ان اوبجي دو تيب اوبجكت نعملوا كاست للكلاس اللي احنا فيه. بعدها محمد امين من بعد نرجعوا للكوبي مسيو مع الاوبجي لاتريبيوت كوبي. هذه شنو هي فيها؟ اللي خذيناها من سوبر بوان كلو.
دونك اللي هي شيء في وسط الجي باش يكون في وسطها يكون فيها انا كوكي كوكي من الانستانس تاع الكوكي هذه. دونك الكوبي هذا فيها الكوبي هذا فيها كوبي من لوبجي اللي انا فيه معناتها من الديس دونك من لوبجي كورون معناتها الميثود كلون هذا عملت كوبي على الكلاس اللي هي فيها دونك لوبجي اللي هنا عمل كوبي على روحه باهي دونك هذا كله انا ما نشوفوش كان جات في الدي اس ولا في الاكزامان ليكسيبسيون ما نشوفهاش ديجا جينا لها وحده الفيتير باهي كان فما مشكله في الكلوناج دونك يريتورني دونك توا اي كلاس باش تريتيها من كلاس كوكي باش تلقى فيها الميثود كلون اوكي باش تكون فيها الميثود حتى كان نعمل حتى امبليمونتاسيون نجم نعمل ابل للميثود كلون هذيك ونصنع كوبي من لوبجي اللي انا فيه دونك يعني انت باش تعمل ابل للميثود كلون لان اوبجي دو تيب كوكونوت كوكي راه باش يرجع لي ان اوبجي دو تيب كوكونوت كوكي شكون عنده بروبليم يعني هذا البارتي اللي بها الفايده ما عنده مشكله ترى جربوا عملوا امبليمونتاسيون تاع اون جافا سمعني عن البيسيات امبليمونتاسيون تاع بون مش شرطي انا عملت عملوا كود كلوناج سي جوست امبليمونتاسيون معناها ميثود كلونيك هاو حاجه سامبل جوست انتم ما تستيو معناها مش نعطيكم انا الكلاس وكل بون بتاتر جماعه ما جبتش بيسيات هكا قسموا مع اللي جاب مع اللي جاب باش 2 باغ بيسي 3 هكا اوكي تحب تبدل خلاص ما نقدرش ولا متعاقد مع الكاس الكل خاطر قلت اخ موزوز ثلاثه ما مشيت مع حد قلت راهي نتعاقد مع الكاس كامل اي ميساج المره هذايا سي مازن شوفك خاطر دونك شنو هي الحل؟ باهي يظل اللي جمعني في الدار خدمته موا المره اللي فاتت بون جماعه اللي في الدار واللي تبعت الكور عندكم موديل بروجي ديفلوبمون ولا بروجي عادي؟ موديل اسمه بروجي دو ديفلوبمون ما غير رابور معناها كي تشارج
هبطنا الكود شوية. كيفاه؟ كان تعمل زي هبطنا الكود شوية ولا زومي ابعد شوية معنا خاطر. أي عاشك تكسر. اي سي بون مسيو تمشي امريكا معنا. Ça va. Donc j'arrête de l'héritage. اه Ok. شوف يا جماعة. ايترا. وقعت ولا فين وقعت؟ Le projet va direct physical, collection de 5 de temps. اوكي؟ صار نقطة شوف
زميلتكم سألت شنو نستحقوهم، شنو نستحقوها الماتير هذا؟ Conception. Donc la partie conception. Bon, en génie logiciel, on parle de réutilisation. Donc les problèmes هذوما donc بلاص ما انت تطلع سوليسيون وحدك مرة donc تطلع تقعد تعمل تخسر برشا باش تطلع سوليسيون donc تستعمل سوليسيون بالوقت معناتها يقول لك استعمل السوليسيون كذا بروكسي ولا حاجه انت تفهموا ديريكت. هاي صافا فماش مشاكل. شكون لقى مشكلة؟ مفيش مشاكل؟ هذيك عاد تنسلك لك في بصفات. في الموديل بروجي انتم عملتوا بروبوزيسيون ولا هم عطاو؟ هي عطات دي بروبوزيسيون بعد عطاكم يحب يتابع ليسته ولا يحب يخدم. اوكي.
monsieur. Oui, pardon. باهي البارتي الأخرى بتاع الكود. Bon, le parti l'autre فاتتكم pour le moment, hein. Donc juste حاشي البارتي هذه. نزيدوا ميثود مايل من عندنا ولا اي بيان سور اي باش تستي الكود نتاعك. اي سافا مي سافا. اي اوكي دونك فما شكون قاع مشكله؟ لا مش عليكم انتم مع جماعه التيمز. احكي مع جماعه التيمز فما شكون قاع مشكل؟ يا جماعه كملتوا ولا لا؟ وي مسيو. باهي جماعه التيمز نعرف كملتوا. جماعه البريزونسيال صراحه مسيو مسيو تفضل. الجمعة اللي فاتت بعثت لك الاكزرسيس اللي خدمناه، ما نعرفش عملت عليه طالع ولا لا. اسمك؟ أمير فزاني. بعثت لك ميساج على التيمز لي كلاس الكل. بون تيمز خاطر ما كانش برشا البريود هذايا ما بون هاي سبا غاف. شيء بس في بروبليم. نعم. في مشكله. لا اون فيت ما خدمته معناتها حسب ما فهمت، ما نعرفش اسكو يمكن نجم يكون غلط كيما نجم يكون صحيح. هذاك علاش يعني برنتي لي نورمال جو باهي معناتها كل شيء. دونك ما نعرفش يمكن الفاسون اللي كتبت بها سبب ما نعرفش، خاطر اول مره نخدم بها. بيتون نشوفوا سوا بالطبع. اوكي هذوما
كنت نعمل عليه ثلاث درجات باش ما نضيعش وقت. اوكي دونك اش عملتوا؟
Elle est juste la mission de référence, c'est pas rien, toute l'opération, qui peut trouver un fichier, Voilà. Dans le champ, يكون ليبراسيون جات ريفيرونس جديد. هذا كل مره قاعد نعمل كوبي على الزوجيه هذيك، مش قاعد نستعمل كيبورد. اوكي، كل مره جات ريفيرونس. نفس البرانسيب كيما قلت فيها كنت تاع التيست يعني. ايش تبع الحاسبيه ونعمل سيلكسيون. طب objet smart une partie هذيا هو الفيجن والسولوجي يعمل مؤتمر هذا كاين مؤتمر لأن شيء مشكل بس ما فهموش نعمل بروتوكول كل مرة نعمل توكيل على شيء هذا شيء Donc, le moment ben, شكون عنده مشكلة بروتوتيب مش في الكود اللي بعد هذا نقول البروتوتيب نقول البارتياج وقتاش نستعملوها كيفاش نستعملوه كذا اسكو فما شكون ماهوش فاهم بارتي من هنا اللي حاط البروجيكسيون شكون سافا مع العلم شفت لهنا عندي جيست اوبجي واحد اللي يجي الكوكي دونك كوكونوت كوكي يعني جاي عندي مثلا نعرفش شوكولات شيبس كوكيز ولا حاجه كلهم نعملوهم من يجيو الكوكي دونك ما نحبش اللي نلقاه في الكور بعد في الاكزامان دي اس يجيب لك 3 ولا 4 كلاس ما كان 2 كلاس ولا كلاس واحد على حسب اللي موجود في الاكزرسيس الدياغرام دو كلاس بتاعك كيفاش يولي باهي دونك كي تبدا كلاس واحده تعملها تيريتي كلاس واحده كي يبداو زوز تعمل تيريتي زوز ça dépend du problème تاعك واضح باهي دونك هذايا le patron prototype دونك توا نمشيو للباترون واحد اخر جديد دونك باش نبداو بلي باترون صعب دونك توا نحيو لي بيسي المسيور هذيك نحيو لا مش كيف بيسي او موان فما بروبابيليتي انه قاعد تتبع في الكود بورتابل لا هكا ولا؟ صحيح donc شنو هو لو باترون اللي باش نشوفوه مع بعض سي لو باترون فابريك دونك عنده دو دياغرام دو كلاس باش نشوفوهم الزوز دونك الزوز ساهلين اما ليوتيليزاسيون تاعو هي اللي بيتيتر صعيبه باش نشوفوها كيفاش باترون فابريك دونك نبداو بتيب دو كلاس جماعه التيمز قاعدين نشوفوا البارتاج تسمعوا فيا لحظه جيك
جماعة التيم تسمعوا فيا تشوفوا البارتاج اي معك. اوكي وي مسيو واضح. اوكي دونك فابريك والا فاكتوري اون انجلي باهي سيبوزون عندكم صنعتوا اون ابليكاسيون لوجيستيك باهي دونك الفيرسيون الاولانيه تاع الابليكاسيون تاعك تخدم على نعرف لوجيستيك نتاع لي كاميون معناتها انت عندك بوان ا باش تمشي بوان بي باش تقرا دونك كريتوغراف عملناه لي اوردي هكا ولا دونك باش تعمل بلي كور شومان ما بين لي دو بوان هذوكم باش يعرف ليتينيير نتاع الكاميون كيفاش لازم يمشي بعد وقت لابليكاسيون تاعكم ولات مشهوره وفما دي زونتربريز قالوا لك انت عملتها لابليكاسيون تاعك تخدم على اللوجيستيك تاع لي كاميون علاش ما تعملش لوجيستيك ماريتيم دونك عندك ابليكاسيون تاعك لوجيستيك تاع كاميون ومن بعد باش تعمل تزيد بارتي لوجيستيك ماريتيم دونك نورمالمون كيفاش نخدموا قبل ما نخلطوا ليريتاج نمشيو بشوي بشوي دونك لابليكاسيون من الاول كيفاش هكا ولا دونك عندك تراك عندك لي فونكسيون تاعك دونك فما فونكسيون كالكول ليتينيير فما كالكول فونكسيون تحسب ديستانس اي تو وعندك في الكود نتاع المين نتاعك دونك باش تصنع الفاريابل نتاع تراك هذا لهنا دونك هذا نسميوه تراك اون بريت سوليسيون تراك تي والفاريابل هذيك باش تستعملها باش تخدم التريتمون والكالكول نتاعك هكا ولا البروبليم لهنا كي باش تزيد فونكسيوناليتي جديده للابليكاسيون تاعك دونك باش تعمل قلنا دونك لابليكاسيون جديده دونك الفيرسيون جديده هي باش تخدم على زوز دونك تراك اي شيب بارتي شيب هنا بارتي تراك من بعد الكود مين لهنا شنو باش نعمل تيست كاين اليوتيليزاتور نتاعك يحب لوجيستيك تاع تراكس باش تصنع فاريابل تراك سينون باش تصنع فاريابل شيب هكا ولا لوجيكمون باش نخدموا هكا if حاجه هنا الكونديسيون تاعنا مثلا فوالا بالشوا دونك ليتيليزاتور باش يختار دونك تحلوا الابليكاسيون دو بوتون اسكو تحب البارتي هذه ولا البارتي هذه البوتون ينزل عليها يعمل تريتمون تاعو بون ما يهمناش شنو هي فيها ماهوش البيت تاعنا نحن ابليكاسيون ينزل على البوتون هذا ينزل على البوتون هذا ينزل على البوتون هذا فما فاريابل تراك باش تعمل باش يجي الكالكول نتاعك ينزل على البوتون هذا الفاريابل باش تصنع باش يعمل التريتمون نتاعك اسكو لوجيك ولا صافا دونك دو هذيك من بعد بارتي رياليزاسيون هذيك باش دونك تراك هذا جوست واحد مش فاريابل تكون ايفينمون تاع بوتون حاجه بوليان كونديسيون ولا بوليان ولا كونديسيون ايفينمون معناتها بوتون زيد على بوتون تراك باش يعمل فاريابل لهنا الو فاريابل دو تيب تراك سينون allo variable de type shape يعمل تريتمون تاعو دونك كتبتوا هذه لوجيك صافا شنو المشكله تاعو سيبوزون لابليكاسيون نجحت مره اخرى وقال لك اعمل لي واحد معناتها نعرفش انا ايتينيير في لي تران ترونسبور فوسفات مثلا باش تهزو بلي تران تاع تونس ومن بعد جا واحد اخر قال لك تحب لوجيستيك بالطيارات ومن بعد جا حد اخر حسيت كل مره يزيدك انت تلقى روحك كل مره باش تزيد كونديسيون في الاف دونك لو برانسيب تاع ديفلوب دي حاجه اورينتي اوبجي شنو تقول دونك تحب تديفلوبي ابليكاسيون صحيحه اورينتي اوبجي يقول لك ان اون فوا صنعت كلاس ما عادش عندك الحق تبدل اون فوا عملت كلاس سكرتها سي ما عندكش الحق تبدل في الكلاسات ليه لهنا كل حاجه باش تزيدها باش تاخذها اون كونس بون المين نجمو نبدلو في المين ما فماش مشكله كل حاجه تزيدها من هنا باش تاخذها اون كونسيديراسيون بشرط الكود مين في بريسك 500 600 لين دانستركسيون فهمتوا فماش سوليسيون لهنا
فما شكون قال لي هيريتاج بون هو جاوب من بكري قبل دونك لازم نمشي ليه هو ومن بعد نجيك ليك انت تفضل هيريتاج مين لمنين الكل اللي هما شنو هما الكل اوكي ومن بعد اول حاجه الحاجه متفاهمين فيها اللي نفس الفونكسيوناليتي موجودين فيهم دونك لهنا تلقى كالكول ليتينيرير كل شيء دونك لي فونكسيوناليتي هو بيدهم اما التريتمون هو باش يتبدل مش كيما التريتمون في كوف شومان في البي اس مش كيما في الباتو بون كلام صحيح لحظه خلينا نشوف جماعه التيمز فما شكون حاب يتكلم في التيمز يلا نجمو الكلاس مثلا فيكول ولا حاجه يكستنديوها الكل وفيها دي ميثود هذيك كلهم يفريديو لي ميثود هذاك سولون كيما قالت لكم منه دونك باش نعملوا كلاس من الاول ترانسبورتيشن ولا نسميها فيكول ولا كيما تحب منها هي اي فونكسيوناليتي جديده نحب نعملها لازمها تيريتي من الكلاس اللي عملناها هذيك معناتها جاني حد اخر يقول لي مثلا نحب لوجيستيك طيارات دونك نزيد اير بلين لهنا ونعملها تيريتي من الكلاس فيكول دونك شنو حلت لنا المشكله هذه السوليسيون هذه شنو حل؟ بنقص كود وبنقص تيست ماشي في بنقص بون بور لو مومون تيست ما يهمنيش دونك عندكم موديول تيست لوجيسيال هو اللي باش يفرقكم حكايه التيست باهي المشكله اللي حلتها لنا هنا هي اللي لي كونديسيون تاعنا اللي موجودين لهنا يوليو يتحطوا لهنا مش لي كونديسيون بلوتو كرياسيون تاع الفاريابل دونك ما عادش عندك باغ كونديسيون انهي فاريابل باش تتصل باهي دونك نفس التيب بلوتو دونك ترانس بون انا ندير غلط لحظه قولوا الكلاس الكبيره اسمها ترانسبورتيشن دونك خليها تيب نتاعها لهنا ومن بعدها لا اله الا الله محمد رسول الله الكونديسيون تاعنا اللي لهنا هذيك نتاع البوطون دونك هذايا جيستيون تاع لي بوطون تاعك بون هنا جيست لا اله الا الله محمد رسول الله انه مكتوبين مش بكري دونك الكرياسيون تاع الفاريابل ولات في لي كونديسيون والتريتمون تاعنا التريتمون هو كيل سوا الفاريابل اللي صنعتها ولا لهنا دونك نفس الفاريابل كي سوا جاتني شيب ولا تراك من هنا نفس التريتمون باش يصير لهنا بون ماهوش باترون مازلنا ما كملناش دونك اللي يحب يسالني منها شي مازلنا ما كملوش بارتي باش نعرفوا لوبجي نمشي بشوي بشوي على خاطر نمشي بشوي ومن بعد نكمل كل شيء ومن بعد نزيد معناتها ندستي في الزوز في لي بارتي يمين وفي التيب دونك الكونديسيون ولات على الكرياسيون تاع الفاريابل هكا هو ما عادش على التريتمون علاش؟ على خاطر التريتمون لي فونكسيوناليتي تاع كل كلاس هما بيدهم جوست التريتمون هو اللي باش يتبدل نعمل انا تراك وشيب هذوما يكستنديو من نفس الكلاس راني عندك حق نعمل معناتها الانستونس نتاع لي كلاس هذوما نحطهم في التيب نتاع الفاريابل هذه معناتها جاو في كلاس ا تراك وشيب نجم نديكلاري فاريابل تيب ا ونحط فيها تراك ولا شيب ونعمل ابيل لي ميثود اللي موجودين في التراك وشيب فهمتوني ولا باقي حاسه ما شويه دوت هنا مادامني عاود 3 مرات دونك لازمني نستعمل سلاح الحب هذه الفابريك ممكن نشوف فابريكا بستاد
معناها الباترون كرياسيون هما الساهلين اوكي دونك هما اللي باش نحلوا لكم نخافوا شويه باش نجموا هما تستوعبوا لي باترون. باهي دونك اش قلنا نحن؟ قلنا عندنا دو كلاس، عندنا باش نكتب جيست حرف مانيش نكتب اسم كامل عشان ما نضيعوش وقت. عندنا كلاس تراك وعندنا كلاس شيب. هكا في كل واحده من هذوما عندنا نفس الفونكسيوناليتي بريسك. نسيت هذه نعملها. مثلا هذه فيها فونكسيون لو كور شومان، ومثلا عندك فونكسيون تحسب ديستانس. لهنا زاد كيف في الاس عندك فونكسيون تحسب تعطيك لو كور شومان، وفونكسيون واحده اخرى تعطيني الديستانس. باهي في الكود مين الفكرة كيفاش كان؟ دونك هذه البارتي مين باش نعملوا دي كونديسيون. if utilisateur طار نزل مثلا على البوطون تراك، شنو باش يصير لهنا؟ باش نصنع فاريابل دو تيب تراك. دونك تي ايكال نيو تي، ومن بعد باش نعمل التريتمون تاعي. مثلا الابليكاسيون تاعي باش نعطيه بلو كور شومان باش نعطيه ديستانس. دونك باش نعمل تي بوان بلو كور شومان، ومن بعدها تي بوان ديستانس. من بعد قلنا في الابليكاسيون زدنا فونكسيوناليتي جديده اللي هي نتاع الشيب. دونك نفس لي فونكسيون اما التريتمون تاع كل فونكسيون ماهوش واحد. دونك باش نعمل مثلا else، دونك هذا سي بون تاع if else من غير فيز كيف باش نصنع فاريابل تيب شيب لهنا. دونك grand s qui s égale new grand s s عاد هنا. ومن بعد باش نعمل appel les méthodes. Donc قلنا s point du court chemin et s point distance. Donc واحدة باش تفيشي له البلو كور شومان على l'écran، واحدة باش تقول له راهي ديستانس من لي بوان هذيك هذيك هي كيف. باهي دونك هذا قلنا فما مشكلة لهنا تاع لي كونديسيون تاعنا كثروا في المي. دونك هذوما جوست دو ميثود. سيبوزون عندك بليزيور اوبجي و بليزيور تريتمون اي تو، باش تلقى الكود مين نتاعك باش يولي ديزين كيما même centaines de pages. Donc, عطينا السوليسيون الاولانيه قلنا باش نعملوا هيريتاج. دونك التي والاس هذوما باش يريتيو من نفس الكلاس، كلاس في. الكلاس في هذه كلاس ابستراكت. دونك شنو معناتها كلاس ابستراكت؟ معناها تنجم تحط فيها دي ميثود ابستراكت. ما عندناش الحق نعملوا انسانسياسيون من الكلاس هذا فيكول، ما عنديش نجمش نصنع كلاس فيكول. دونك الفي هذه باش يكون فيها لي دو فونكسيون اللي هما بيدهم ديستانس. دونك لي ميثود اللي موجودين لهنا سون دي ميثود ابستراكت، دونك ما عندهمش امبليمونطاسيون. لامبليمونطاسيون تاعهم ديبون من تيب دو فيكول اللي انا فيه. ومن بعد نجيو لهنا قلنا لي كونديسيون اف و else هذوما باش يوليو ما عادش على الكرياسيون نتاع لوبجي و التريتمون ميم طون، باش يولي جوست على الكرياسيون نتاع لوبجي. اش معناه؟ ما نعاودش نكتب هذايا. هذه منجمش نعملها. باهي دونك لهنا باش نتستي انا هو لوبجي اللي طلبوا منه ليوتيليزاتور.
باهي دونك كان نطلب ان اوبجي دو تيب تي ما عرفتش نسمي ما عرفتش نحطهم في فاريابل تيب جران تي باش نحطهم في الفاريابل جينيريك اللي هي فيكول دونك فيكول تي ايكال نيو تي عندي الحق نعمل هكا على خاطر تي تيريتي من الفي نصنع الفاريابل نتاعي الاولانيه إلس فوالا دونك لهنا في اس ايكال نيو اس ما نجمش نصنع انستانس من الفي اما نجم نعمل كرياسيون تاع فاريابل دو تيب تي ما فرق دونك الفي هذوما والتي بون هذه باش نسميها تيب اما ما فيهاش انستانس ما عندكش حق تعمل ايكال نيو في فوالا انستانسي من تي والاس اما ما عندكش حق تعمل ايكال نيو في باهي وهذه زاد نسميها تي بون هو في الاصل ما عندكش حق تعمل هكايا دونك لازم تكلاري الفاريابل تي برا من لي كونديسيون بعد تعملها انستانسيسيون في وسط لي كونديسيون تاعها سينو ما تمشيش هكايا دونك تكلاري الفاريابل برا في تي ومن بعد في وسط لي كونديسيون تاعك اف وقتها تعمل الانستانسيسيون على خاطر الفيزيبيليتي لهنا تقع في الوسط في وسط لي كونديسيون تاعك اوكي باهي ومن بعد في البارتي تريتمون فوالا دونك في البارتي تريتمون تاعك ديجا سميناها نحن ديما تي زوز باش ما نضيعش باش ما نغلطوش العباد نسميهم زوز تي في في ايكال ا نيو تي وهنا في ايكال ا نيو اس دونك عندنا في بوان بلو كور شيمان اي في بوان ديستانس دونك كاين حطينا اون فاكتور البارتي تريتمون على خاطر باش نعملوا ابل لي ميم فونكسيون اما الكرياسيون نمشيو دونك الكرياسيون دونك لهنا عندنا مشكله في الكرياسيون هكا ولا جديد نزيدوا باش نعطي في الميل باش ما نقولش اسم الباترون دونك شنو الحل هنا on va séparer la partie création من la partie traitement هذا هو الرول نتاع الباترون فابريك دونك لو رول دو باترون فابريك اللي يعمل سيباراسيون نتاع البارتي تريتمون من البارتي كرياسيون لهنا عندنا دو ميثود الميثود اللي ما يستعملوهاش برشا ما سهله والميثود اللي يستعملوها برشا ما صعيب باش نبداو بالميثود اللي ما يستعملوهاش برشا اما سهله اللي هي موجوده في الكور من بعد باش نزيد لكم الميثود الاخرى باهي البارتي قلنا البارتي نتاع الكرياسيون تاع لوبجي نحطوها لبرا من الكلاس مي دونك البارتي هذه البارتي كرياسيون هكا ولا دونك باش نحطوها في كلاس واحده اخرى نسميها فاكتوري والكلاس فاكتوري هذه شنو هي علاقتها بالكلاس في والتي والاس جماعه قويين في اليو ام ال عملناهم شكون جاب لهم امبارح في اليو ام ال ولا في اللون يكونوا هما دي كومبوزون فيها لا اغريغاسيون لا كومبوزيسيون يكون اليوم من نوع هذا create ولا instancie create oui ولا instancie donc l'association هذه عندها plusieurs significations واحدة من les significations هي create donc الميثود فاكتوري donc الكلاس فاكتوري هذه وفي واحدة من les méthodes نتاعها on va créer soit un objet de type T soit un objet de type S donc في وسط الفاكتوري اللي هنا عندنا méthode نسميها نعرفش create v التيب دو روتور نتاعها شنو باش يكون v باش تاخذ كوم بارامتر مثلا ان اوبجي دو تيب شين دو كاركتير مثلا ونشوف ونعملوا كونديسيون
اللي تعدي موجوده في الكود. كان l'objet de type S, donc quel paramètre S, donc je vais retourner un objet de type S. نعملوا ريت. شكون حتى توا donc شكون عنده مشكل؟ لوين وصلنا له؟ donc نعاود. Le patron fabrique permet de séparer la partie création de la partie implémentation. Donc قبل donc يبقى عندنا plusieurs objets à instancier كلهم نحطوهم في المين. donc المين هو فيه création implémentation تاع objet. donc قلنا شنو نعملوا؟ puisque les objets اللي نصنعوهم الكلهم عندهم les mêmes fonctionnalités عندنا الحق نعملوهم يريدوا من نفس l'objet. donc هنا par exemple l'objet véhicule. les fonctionnalités هذوما اللي يتعاودوا باش تحطهم كوم ميثود ابستريت هذيك هذه حاجه امبورطون خاطر كان ما تحطهمش في الميثود ابستريت راك ماكش تنجم تقراهم هنا لازم تستيوها اون جافا. الميثود لي ميثود الوحيدين اللي تنجم تقراهم هنا هما لي ميثود اللي موجودين هنا ابستريت. دونك لازم يكونوا موجودين هنا وعاودين هنا. دونك كان تزيد ميثود واحده اخرى لهنا راهو ماكش تنجم تقراها من الفاريابل في. باهي دونك حطيتها في فاريابل في ماكش تنجم تقرا ميثود سبيسيفيك لواحده من لي زوبجي هذو. وقتاش تنجم تقراها؟ كي تحطها في فاريابل سبيسيفيك. اش معنى؟ ناخذ اكزومبل سامبل. دونك عندنا اون سوبوز اللي عندي ميثود ابستريت ا. دونك هذه بون ميثود كلاس ابستريت ا. دونك الكلاس ابستريت ا حطيت فيها دو ميثود M1 M2. يريد منها ميثود واحده اخرى ب. هذا نورمالمون قريتهم عاملين في لورينتي اوبجي ولا؟ جافا ما ريفيرونس ما تعطيكش لاكسي الميثود مش في الكلاس هذيك. فوالا. دونك كي نعمل انا ميثود تيب بي دونك كلاس بي نحط فيها 3 ميثود. نحن راه مازلنا في التابلو جوست كيفاه؟ مازلنا في التابلو. امشي هكا شوي خاطر ما نجمش نعمل بارتاج كل شيء. امشي على جنب اليمين. اوكي M2 اوكي M3 عبا اللي فيه وبدا شكون اللي فيه وبدا اوكي بيه دونك كنديكلاري variable de type A donc A abstraite donc كيفاش في الدياغرام دو كلاس كيفاش نعملوا ميثود كلاس abstraite دياغرام دو كلاس كيفاش والا دونك نزيدها ستيريوتيب من فوق abstract والا تكتبها اون ايطالي اسم الكلاس اون ايطالي دونك نتصاوب لازم تعملوها ولي ميثود ابستراكت زاد كيف دونك يبداو هما ابستراكت دونك جيست تكتبهم لهنا ابستراكت اوكي بون كتبنا ماهيش ابستراكت ما تكتبهاش مثلا هذه ماهيش ابستراكت باهي نديكلاري فاريابل دو تيب ا نحط فيها ان اوبجي دو تيب بي باهي عندي الحق نعمل ا بوان ام 1 عندي الحق نعمل ا بوان ام 2 اما ما عنديش الحق نعمل ا بوان ام 3 خاطر الام 3 حطيتها في الكلاس اللي تريدي منها اكاها ما حطيتهاش في الكلاس ابستريت دونك ديكلاريت فاريابل دو تيب كلاس ابستريت وحطيت فيها فاريابل دو تيب كلاس امبليمونتي في الفاريابل هذيك ما تنجم تعمل ابيل كان لي ميثود اللي عملت لهم ديكلاراسيون في الكلاس ابستريت الميثود الزايده هذيك ما تنجمش تعملها اكثر باهي دونك كيف لهنا دونك لي ميثود اللي عندك دونك لي ميم دونك رجعت للاكزومبل نتاع الكور نفس الفونكسيوناليتي هنا هذوما اللي لازم تحطهم في الكلاس ابستريت من فوق سينو ما كنتش تنجم تعملهم هكا صحيح تركيز صباح حدثنا مازالوا 3 دقائق على البوز دقيقتين مازال دقيقتين
خذوا بوز. بون بعد البوز متأكد باش يتفسخ كل شيء. سالي ان شاء الله.